واختتمت بالعاصمة عدن الدورة التدريبية المكرسة بالمعالجة التكاملية لحالات الحصبة والدفتيريا والسعال الديكي، والتي نظمتها وزارة الصحة العامة والسكان بالتعاون مع منظمة الصحة العالمية وإشراف مكتب الصحة بعدن. وهدفت الدورة على مدى 3 أيام إكساب 50 طبيبا وطبيبة من المرافق الصحية بمحافظة عدن عدد من المعارف والمهارات المتصلة بالوضع الوبائي الراهن، وتعريفات حالات الحصبة والدفتيريا وسعال الديكي والمظاهر السريرية لها، والتشخيص والعلاج والرعاية.